عمركم سمعتوا بكوكتيل الاندومي؟ يلا نجربه سوا. البهارات لا تستخدموها حاليا. يلا اغلي، يلا اغلي، يلا اغلي يا اندومي. اول ما تغلي بنطفي الغاز وبنصفي المي، وهلا بنفضيها بالخلاط. وهلا بنحط البهارات وبنرجع بنخلط. وهلا صار عنا اطيب كوكتيل، بس لازم حدا يجربه. ام سيف، ام سيف، خدي دوقي هذا الكوكتيل. شو هذا الكوكتيل؟ هذا ليش كوكتيل سخن؟ في كوكتيل سخن؟ انت ما بتعرفي هذا الكوكتيل؟ العالم بتسافر على الهند حصرا مشان تطلب هذا الكوكتيل، هذا اطيب كوكتيل بالعالم. ريحته مثل الاندومي. ايه دوقيها.